مساء الورد عليكم بنات. اليوم قررت نشارك معكم طاجين خفيف ظريف بالخضر اللي متوفره عندكم. غندير انا الدجاج، وغندير بطاطس، غندير خيزو، غندير الشيفلور، غندير شويه ديال اللفت، غندير اللوبيا الخضراء، البازلاء، جبانه، والبصله. البصله عندي على جوج اشكال. هذه مشلضه غادي نشحر فيها الدجاج. هنا عندي السيقان ديال الدجاج كما هو باين عندكم، وشويه ديال القرعه خضراء، شويه ديال الطماطم مقطعه، عندي حامض مصير، عندي فلفلات باش حارين حسب الذوق، عندي قزبر ومعدنوس مقطعين، عندي فلفلات حتى هما، عندي ورقه سيدنا موسى، معجون الطماطم، زيت المائده، فلفل اسود، بابريكا اللي هي تحميره، عندنا ضامه البنه، الدجاج، عندنا الملح، عندنا الزنجبيل، وعندنا الخرقوم. نبداو على بركه الله. اول حاجه تنبدا بها انا تنتبل الدجاج ديالي. هادشي غنطيبو في الطويجين ان شاء الله. التتبيله اللي تندير فيها معجون الثوم، ممكن ديروا الثوم طري يعني وتقطعوه. ندير كميه، تنضيف ليه قليل من الزيت، تقريبا معلقه صغيره باش ما يجيش ميدم بزاف. تنضيف الملح، اوبس نضيف الابزار، نضيف البابريكا، ونضيف الزنجبيل والكركم بالطريقه هذه، وتنضيف القليل من الماء، قليل بس. وهكا تنتبلو الدجاج ديالنا مزيان باش تدخلو ديك التتبيله ياك، وغادي نوضعوه جانب. بحال هكذا. انا ديجا شرحته، يعني انا تنحيد ليه الجلده، تنحيد لها السيقان الجلده، ومن قبل كنت مرقداه في خل وفي شويه ديال الليمون حامض وشويه ديال الملح. من بعد غسلتهم وفلحتهم بحال هكا بالموس باش تدخل ليهم التتبيله ويطيبوا لنا مزيان. تنحطهم هكا. غادي ناخذ الطاجين ديالنا، نديرو فيه هاد البصيله هادي والقليل من الزيت، قطعه هكذا، وقبصه ملح كما شايفين، وغادي نوديهم فوق النار. نتلاقاو بعد قليل. كما تتشاهدوا حباباتي، انا درت الطاجين على النار، شغلت عليه النار ودرت تحت منه الحديده، معروفه الحديده ولا في المغرب باش ما يتحرق، باش ما يطرطقش ديك الطاجين، تحافظي عليه اطول مده ممكنه. ففي هذا الاثناء غادي نغطيو عليها شويه باش تبدا تطلق. من بعد غنضيفوا لها الركيبات ديال الدجاج. بنات كما تشوفوا عندي انا ضفت الدجاج، كرجيلات ديال الدجاج، الكبات ولا السيقان ولا شنو تقولوا لهم، ضفتهم كلهم. والمرق اللي شاط لينا انا غادي نوريكم اش غنديروا فيه.
نخليهم يتقلاو شويه، مره نقلبوهم على الجهه الثانيه باش يتقلاو من جميع الجوانب. بنات كما تتشوفوا انا تبلت التوابل اللي بقات ليا من التتبيله ديال الدجاج، تبلت فيها هذا الجزر وغنحطو على جانب، وغندير نفس الطريقه للبطاطس، غنتبلها في نفس التوابل. الا ما يتقلى لينا الدجاج ونستفوا الخضره ديالنا. غنوريكم الطريقه كيفاش. انا تنحب هكا الطاجين يكون منوع بالخضره اللي متوفره عندنا، يكون صحي فيه ظريف في نفس الوقت. المهم ها هي البطاطا تشرملات، غنمشي نشوف الدجاج فين وصل ونرجع لكم. ها انتم البنات من بعد ما تشحر لينا الدجاج غنبداو نضيفو بشويه بشويه الخضار اللي تبلت، الجزر، بطاطس، بنفس التتبيله تبلت حتى شي فلور والكورجيت. غنبدا بالتتبيله ديالي، انا ندير خيزو هو الاول بهاد الطريقه هاديه ما فيها حتى شي هكا. مثلا عزيز عليا خيزو، ف لاحظت هو الخضره اللي كثره منها بزاف بحال هكذا. من بعدها غندير بطاطا حبيبات ديال اللفت، بطاطا هكذا حتى تنكملوا البطاطس اللي عندنا بهذا الشكل. ونجيب القريعه الخضراء هي متبله، نوزعها بالطريقه هذه هكذا هكذا. بعدا غنجيب شي فلور نستفو بحال هكذا. ممكن ديروا البروكلي، ممكن ديروا اي خضره متوفره عندكم بهذه الطريقه هذه هكا. وغنضيف القليل من الماء في الجوانب بالطريقه هذه هكذا باش تساعد لينا الخضره طيب. اصلا انا غنكمل الطياب ديالو ان شاء الله في الفرن. بدات تشد الخضره في راسها شويه وغادي ندخلوه للفرن. الحين غنسد عليه شويه وغنمشي نجهز باقي الخضر اللي هي البازلاء، الجبنه، اللوبيا ومطيشه باش ندير التستيفه الاخرى ونتلاقاو من بعد. هنايا الغزالات غندير في نفس الصحن اللي تبلت فيه، غادي ندير معجون الطماطم ملعقه كبيره، انا هز ملعقه كبيره. غنضيف عليها قليل من داك التوابل اللي بقات لينا في الصحون ما نضيعوهاش هكذا. ونضيف لها شويه ديال الملح هكا، شويه ديال كركم وزنجبيل شويه ياكم، وغنضيف قليل من الثوم راس معلقه هكذا.
وغنضيف هادشي، غنضيف ليه شويه البزار، ونضيف البازلاء بهذه الطريقه هذه، وغنضيف شويه ديال الماء بحال هكذا، ونخلطهم جيدا. ونرجعها للصحن ديالها باش ندير نفس الطريقه اللوبيا. هكذا نديروا اللوبيا نفس الطريقه، نفس هكذا، ونرجعوها للصحن ديالها. وهكذا تنكونوا تبلنا كاع المكونات اللي عندنا، ما عدا الطماطم باش غنحطها في الوجه ديال الطاجين، نديرها مليحه ومزيره با بلوس صافي. الطريقه هذه وصايي نحطها في الصحن باش ندير نفس الطريقه للبصيله. البصيله عندي دايره هنايا جوينات، فوق داك الجنيحات نضيف لهم شويه ديال الزعتر، شويه الملح، خلاص. ونرجعوها للصحن ديالها. وبهكا دابا نكون خلصت التتبيل ديال جميع الخضروات. هذه اوراق الرند غنضيفها دابا شويه، وبقاو معايا للتتمه. شوفوا معايا احباباتي كما تشوفوا، ها هو الطاجين. غنضيف ليه هاد الوريقات الرند، غنحط وحده في هذا الجنب وحده في هذا الجنيب هكا، ياك باش تطلق لينا النسمه ديالها وداكشي. المهم غندخلها هكذا بالمعلقه، وغادي نضيف اللوبيا بهاد الطريقه هذه بحال هكذا، الزيت على الجوانب، وندوز البازلاء بنفس الطريقه. ونمشيو باش نضيفوا الطماطم والبصل. الطماطم ديالنا بهاد الطريقه هذه بحال هكذا هكذا، هكذا. والحين البصل، متصوروش اللذه اللي تيجي اللي تيعطيها هذا البصل في الاخير بحال هكذا. غنجيب شويه ديال القزبر مايونيز، ديرهم بحال هكذا، ونضيف الفليفلات ديالنا ما نساوهمش هكذا واحد
وحده هكذا. غيبقى لينا نضيفو شرائح ديال حامض مصير. يزيد مذاق. نحتاج هنايا الصحن ديالنا او الطاجين ديالنا بحال هاد الشكل. بحال هاد الشكل. نضيفو شويه هذا بحال هكذا. غناخدو ماجي، مرق ماجي، غناخدو غير الربع ديال الحبه فقط، وغنضيفو عليها القليل من الزيت والقليل من الماء. نخلطو الكل مزيان ونضيفوها من الفوق هكا. هكا بحال هكذا. نكونو سالينا السيفه ديال الطاجين ديالنا. غادي نغطيوه نخليوه على ما تشد مزيان. ممكن تخليوه يكمل طيابو على الغاز، او ممكن ديروه في الفرن الا كنتو مزروبين. انا صراحه غنخلي الخضر تشد شويه راسها، يابخي غنشغل الفران يسخن دابا وغادي ندخلو الفرن ونتلاقاو الشكل النهائي ان شاء الله. وشكرا. هذا الشكل النهائي حباباتي تشوفوا. زدت هذوك الفليفلات الحمرين ونتلاقاو في التقديم ان شاء الله. غادي نرافق الطاجين هذا بسلطه. خليكم معايا تشوفوا معايا السلطه ونتلاقاو بعد قليل. عدنا غزالاتي باش نصوبوا مع بعضنا السلطه اللي قلت لكم. عندي جوج خيارات ما تنحيدش ليهم، تنصوبهم بقشورهم، تنقطعوا على هذا الشكل بعد هكذا شرائح رقيقه. انا تنستخدم الخيار وغنستخدم الجرجير والخس الامريكي والطماطم. وانتم الا كان عندكم متوفر تبغوا تضيفوا اضافات زي المكور ولا جزر محكوك هو ممكن تضيفوه. ممكن تضيفوا مايس. المهم انا غنكتفي بهذا الشيء اللي عندي. ممكن نضيفوا لها تونه بس انا ولدي ما تياكلش التونه فما غاديش نضيفها. غندوز للخس. انا كنكتبها بالطريقه هذه. هكذا زيت فيه. شكله كبير باش تجي شكل السلطه انيق وزوين.
ما نقطعوش صغير. غنمشي نضيف المعدنوس تبقى لي صغيره ونمشي للجرجير. الجرجير حتى هو غنمسك بالرباط بحال هكذا ونقطعوا هاد العويدات هادو نحيدوهم ونخدمو بحال هكا. غنكملوا على هذا المنوال، نقطعوا طماطم مربعات صغيره ونرجع لكم باش نديروا التتبيله مع بعض. بنات رجعت لكم باش نديروا عدنا حباباتي باش نديروا التتبيله السلطه. ها هي، خديت هذا الصحن درت فيه نقط من خل ابيض، غنضيف ليه معلقه ديال عصير الحامض، وغادي نضيف قليل من الملح على حسب الذوق طبعا، وغادي نضيف البزار، وغادي نضيف الكمون. تيضيف واحد المذاق عجيب غريب. ونضيف الزيت، زيت المائده، ونخلطوا هادشي كامل مزيان. ونضيفوه بهاد الطريقه هادي ونخلطو مزيان. قلب شقلب باش تدخل لينا التتبيله مزيان مع السلطه. وبهكذا حباباتي نكون خلصت السلطه ديالي. ما فيها شي حاجه صعيبه، ممكن تضيفوا ليها اي حاجه، فلفل رومي متوفر عندكم، زيتون، انا يمكن نضيف ليها بعض قطع ديال الزيتون اللي بلا عظم مقطع شرايح، ويمكن نكتفي بها هكذا على حسب، لانه ولدي يهز عليه الزيتون فقلت يمكن نضيفها. هكذا نكون حبيباتي سالينا السلطه ديالنا. نتمنى تكون نالت اعجابكم، ونتلاقاو في التقديم بالنسبه للطاجين والسلطه، وشكرا. عدنا هذا الشكل النهائي بالنسبه للسلطه. ضفت لها جبنه الفيتا، وهذا الشكل النهائي ديال الطاجين جا مدغمر ما شاء الله، ريحته تجنن. نتمنى الفيديو نال اعجابكم، يكون خفيف ظريف على قلوبكم. ما تنسونيش من لايك وشير وسبسكرايب، وخليوا لي تعاليقكم وانتقاداتكم البناءة طبعا، نصائحكم لما لا. شكرا لكم، ونتلاقاو في فيديو جديد مع يوميات مغتربة بالسعودية. تحياتي.